وصل داكشي الفتنة والمساج بالبلاد وداكشي. دابا واحد الهاكر سعودي صاحب. اييه. سمعتيني؟ كنسمعك. لقيت فيه. دار الخدمة ديالو. دخل ال compte ديال واحد السيدة وسكرينا داكشي كامل. ال compte ديال شي سيده؟ ديال واحد عندها contact معاها. عرفتها. دابا انا عندنا جميع المعطيات. داكشي ما كيقدرش يكون فيه التصوير ولا ما. التصوير، screenshot زعما يكون فيه يكون مزور ممكن. Screenshot من الحساب ديال فلان الرسمي، داكشي هكا. واش ديك ختنا اللي كاينه في الامارات؟ سالسة ديك الامارات، هذه مرا بعقلها، حشومه يا صاحبي. حلفي بالله. الوطني الوطني وقلت كتسب الصحراوي، ترى داكشي خطير خطير. شكون هذه؟ واللي جاوبات بالطريقة ديال حمزة بيبي هي دنيا، كانت كتقول لها هي ناري كذا كذا، واش فهمتي؟ كتوزي عندي الكازا، هادشي صافي تفضح. لا طلب واحد. ناض دار هو واحد التدوينه عنده على الانستغرام ديالو، قال الله ياخذ فيكم الحق، شكون اللي داه لها حسابها، حرام عليكم، عافاكم شي واحد يعاوننا. فمباشرة واحد السيدة اسمها حنان في مدينة العيون، هي بنت داخلية وعايشة في العيون، فتواصلت مع ماجد عبر الخاص في الانستغرام وقالت له يا خويا أنا راني كنعرف واحد الإنسان ضليع في هادشي ديال في الانستغرام، وكيرجع الحسابات، وهاكر كبير، يعني هاكر خطير جدا، لدرجة أنه معروف عندهم تما في أكادير، كيقول. فعيط لي قال لي راه كاين واحد السيدة راه كتقول كاين واحد هذا، واش نتواصلوا معاه ولا شنو؟ قلت له يا خويا عتقنا، المهم رجعوا لي حسابي. انا قلت لهم باي طريقه يكلفني اللي بغى يكلف، المهم رجع لي حسابي. حاول ماجد يتواصل على طريق الانستغرام ما قدش وداكشي، في الاول والاخر في الاخر لجأنا لهاد السيدة، جابت لنا الرقم ديال اسامة باش ما نطولش على الناس. تواصلنا مع اسامة فتم التواصل بيني وبينه، اكيد انك كتعرفوا، ما يمكنش تعطينا رقم ولا ما كنتش كتعرفوا، فعندي حسابها وعندي مستهيرات تشهد بهذا الشيء، هذا الشيء كامل اللي كنقولوا راه قلت لك غادي يتقدم امام القضاء، اي حاجة غتبان قدام القضاء. هذيك حاطين هذيك ديال ساحل العنزال، ولكن لونسا قالوا واحد الهضرة بحال ديك الهضرة اللي كنتي قلتي لي شحال هذه. شنو قالوا؟ قالوا لي، قالوا بلي انا كنحيد les comptes للناس وكنعاود نرجعو ليهم. لا، هاد الهضرة عرفتي شكون اللي قالها؟ شكون؟ سول بشرى، عيط لها. كندوي معاك سعيدة، انا بشرى انا ما كندويش معاها من ذاك النهار. لا، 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 عيط لها دابا، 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 عيط لها، قول شكون قال هاد الهضرة هادي؟ لا، لا، خاصك تقول لي شكون قال هاد الهضرة. وهي بفمها قالت لك اسيدي هادوك الجوج بيتك حمزة ولا سميتو؟ ماشي الحمري، سميتو حمزة. شوف، دابا انا واصله راني مسخسخه غادي نلعب. نزيدك حاجة اخرى، اسامة الجعمي، اسامة الجعمي، عقلتيش درتي لي ولا ما عقلتيش؟ حيت هي الحقيقة راه خصها تبان بكايه. هذاك الدري خصو يعرف شكون باعو، خصو يعرف شكون شد عليه 30 مليون. اجي نقول لك، ماشي مشيتي عند الناس كتقولي لهم راه سعيدة شرف باعتني. شنو بين سعيدة شرف؟ قلتي هاد الهضرة ولا ما قلتيهاش؟ ما مشيتيش عند الناس كتقولي لهم راه مشيت قلت ليها على اسامة الهاكر ومشات باعتني. ولا جاب لي الله سمعت يمكن بحال هكا دازت، واقيلا غير سمعت واحد الاوديو يمكن وفهمتو عليها، الله اعلم. سمعيها، سمعي. فانه يقول لك غادي يدو كاميو ديال مبيد الحشرات ويدوا للصحراء ويحيدوهم وينقوها من الحشرات، راه ما يرضاهاش واحد من طنجه. ولا كانوا الصحراويين غيسكتوا على هذا الكلام، نقول لهم على راسي ما عندي ما نقول لهم. هادشي كنخليه للعدالة المغربية النزيهه، وكنخليه للشعب المغربي هو يحكم. غيتخاد لي حقي في بلادي مرحبا، ما غيتخادليش راه غادي غنقول ظلموني في بلادي، في بلادي ظلموني. لا الحقره، الحقره، لان انت في بلادك واحد يقول لك غيجيب لك مبيد حشرات وردك حشرة. اللي كنت نسمع شحال هادي، كنت في واحد الوقت كنت غادي نبدا نقول داك الجملة ديال في بلادي ظلموني، سيمولي كنت نسمع شحال هادي، كنت في واحد الوقت كنت غادي نبدا نقول داك الجملة ديال في بلادي ظلموني. عنده حساب على الانستغرام، فيه متابعين كثار، وحتى هو من الناس اللي متابعين في الصحراء وفي موريتانيا. فغادي تتبعوا معايا مزيان وغتشوفوا كيفاش وقع. ناض دار هو واحد تدوينه عنده على الانستغرام ديالو، قال الله ياخذ فيكم الحق، شكون اللي دالها حسابها، حرام عليكم، عافاكم شي واحد يعاوننا. فمباشرة واحد السيدة اسمها حنان في مدينة العيون، هي بنت داخلية وعايشة في العيون، فتواصلت مع ماجد عبر الخاص في الانستغرام وقالت له يا خويا انا راني كنعرف واحد الانسان ضليع في هادشي ديال في الانستغرام، وكيرجع الحسابات، وهاكر كبير، يعني هاكر خطير يعني جدا، لدرجة انه معروف عندهم تما في اكادير يعني كيقول. فعيط لي قال لي راه كاين واحد السيدة راه كتقول كاين واحد هذا، واش نتواصلوا معاه ولا شنو؟ قلت له يا خويا عتقنا، المهم رجعوا لي حسابي. انا قلت لهم باي طريقه يكلفني اللي بغى يكلف، المهم رجع لي حسابي. حاول ماجد يتواصل على طريق الانستغرام ما قدش وداك الشيء، ف في الاول والاخر يعني في الاخر لجأنا لهاد السيدة، جابت لنا الرقم ديال اسامة باش ما نطولش على الناس. تواصلنا مع اسامة فتم التواصل بيني وبينه، اكيد انك كتعرفوا يعني ما يمكنش تعطينا رقمه ولا ما كنتش كتعرفوا، فعندي حسابها وعندي يعني مستهيرات تشهد بهذا الشيء، يعني هادشي كامل اللي كنقولوا راه قلت لك غادي يتقدم امام القضاء، اي حاجة غتبان قدام القضاء. فمباشره شنو اللي وقع؟ تواصلت انا واسامة لاول مرة كنعرف اسامة، فاكيد يعني باش يبين القوة ديالو داكشي وكذا والخبرة ديالو في هذا الميدان، قال لي خاصك تتبعي المسطره التالية. قلت له شنو هي؟ قال لي غادي تصيفطي لي ال passeport ديالك، البطاقة الشخصية ديالك. وانا لا اثق في انسان كيف ما كان وجوده على الارض انني نعطيه وثائقي الشخصية، ولكن اللي ضعفني هو انستغرامي، فقلت غير المهم غنرجعو في الاول والاخر، وهذا ولدي يعني ما غاديش يبغي يضرني، اش بيني وبينه، ما عندي معاه لا مشاكل لا والو. لذلك خالتي عوض ما تبكي وتشكي سيري كوني لاله ومولاتي وواقفه، حيت المراة ماشي هي اللي كتبكي، المراة البكايه راه راس مالها zéro، راس مالها دموع تماسيح. OK سيري كوني مراة لاله ومولاتي. اجي نقول لك ماشي مشيتي عند الناس كتقولي لهم راه سعيدة شرف باعتني. اش بيني وبين سعيدة شرف؟ قلتي هاد الهضرة ولا ما قلتيهاش؟ ما مشيتيش عند الناس كتقولي لهم راه مشيت قلت ليها على اسامة الهاكر ومشات باعتني. ولا جاب لي الله سمعت يمكن بحال هكا دازت، واقيلا غير سمعت واحد ال audio يمكن وفهمتو عليها الله اعلم. سمعي سمعي، انا منك غنضرب زلافتي ما نبقاش انا، حسن ما تضرب ليا 3000 اورو. ما مشيتيش كتهددي البنات اللي كانوا صحاباتك يا حسرة. ما مشيتيش كتبتزي عباد الله. كتجبدي ماريا. علاش ماريا بالضبط؟ حيت عارفه مزيان ان ماريا ضحية ديالك، وانك ابتزيتيها، وانك كنتي باغية تقوديها، لقيتيها مرا مجوجه بعقلها وعطاتك شبر تاع اتساع وشبعاتك باحسن bloc. OK ندائي الحمزة هوان والنصير خلفان، هاد جوج الناس، هاد البكايه الشارفه كانت كتحرض عليكم الناس وكتدور في الخاص وكتقول لهم هجموا لعندهم وشبعوهم سبان. هاد البكايه كانت تلاقات مع ابتسام باطمه وحمزة هوان في اكادير في راس العام في 2019. سمعيني مزيان، راه الا كنتي دايخه على راسك دوخيش عليا انا. كان واحد ال event في اكادير وابتسام باطمه كانت نازله في اوتيل كمال. OK ايوا هذاك ال event بالضبط موراها تعرضات ابتسام باطمه لواحد العشاء تعشاو. هي كتقول هي اللي عرضات عليها، لان قالت لك حدا والواد وهي اللي روجات، لان ابتسام باطمه مني مشات لاكادير دارت courtage. سمعتيني خالتي البكايه ولا ما سمعتيش؟ عقلتي هاد الفيلم تا هو؟ سمعي نقول لك، سمعي، اقسم لك بجلال الله الا غنطلع حمزة هوان ونصير خلفان. باش يقولوا شكون انتي في الواقع ماشي في اليوتيوب. خليني من حزرني وبكي عليا، خليني من اجي عاوني واجي دوي عليا وشهد معايا. صعيب الا نسميك مرا فكي النصب والاحتيال اللي نصب على عباد الله في اكادير وهاربه. نزيدك حاجة اخرى، اسامة الجعمي، اسامة الجعمي، عقلتيش درتيني ولا ما عقلتيش؟ حيت هي الحقيقة راه خصها تبان بكايه. هذاك الدري خصو يعرف شكون باعو، خصو يعرف شكون شد عليه 30 مليون.